يلا السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. bon العنوان تاعنا وين جاي؟ عندنا المحل اللي رانا فيه دوكا جاي في بلديه شبلي مقابل مدرسه بورزاق الباشي. numéro téléphone تاعنا 07 72 77 07 78 50 66 01. محل deuxième عندك في بوينان. بوينان وين عندك la دايرة طلع مع قباله كاين واحد السيام اسمه عزوز عمر، رانا غير قدامه. ال numéro téléphone تاع محل بوينان 07 72 77 08 14. arrivage جديدة بزاف شابه موجودة bien sûr في زوج احوالات. نبداو بسم الله ما شاء الله. شدي لي التليفون. bon عندنا الموديل هذا، نبداو في الموديل هذا خط السيارة اندونيسيا، قماش تاعها بزاف شباب ما يشربش، tissu تاعها بزاف شباب، les couleurs تاعها كامل كاينين، فيها بالك واحد trois motifs. السومه تاعها دارت 90000. شحال ال prix تاعها؟ 90000. 90000. عندنا deuxième motif، هذه كيما هي خدها غير ال design اللي هنا يتبدل، les couleurs كيف كيف، فيها الدنيا les couleurs، السومه تاعها كيف كيف 90000. عندنا محشوقه الجماهير، الورده اللي جاية ورده avant ورده arrière، السومه تاعها دارت 100 mille. les couleurs تاعها راهم كامل disponibles. السومه تاعها شحال قلنا؟ 100000. عندنا ال motif هذايا 90000، les couleurs تاعو كيف كيف كامل راهم متوفرين، فيها les couleurs بزاف شابين. عندنا هذيك ما تخلينيش ننساها بركم بعد الطويلة تاعها، هذا كاش موديل هكذا ولا فكرني. عندنا الموديل هذا في الطويل ثانيك motif هايل هايل، les couleurs تاعو كامل حلوين، في بالك واحد ستة الوان ولا سبعة. ليك ال vert تاعو فيها ال rose فيه البوغدو، السومه تاعو 170000. 170000. 170000. عندنا القصيرة هذه الزليج، voilà motif جديد ثانيك بزاف شباب، حكمتيها. السومه تاع البيع تاعها 150000، 150. les couleurs تاعها ال jaune فيها ال blanc وتجي فيها ال noir، فيها trois couleurs. عندنا الموديل هذايا في ال large، دخلنا الان motif جديد، شتيها فيها لبسه بزاف شابه، les couleurs تاعها راهم كامل disponibles. السومه تاعها 170000. شحال ال prix تاعها؟ 170000. مروكيه تقول. bon عندنا ال motif هذا خدمناه وخلاص، عاود توفر، جاي فيه les grandes tailles، قماش تاعو بزاف شباب ما يشربش، هذا مش تكونش منه. ما يشربش. les couleurs تاعو كامل هايلين، اندونيسيا bien sûr، tissu تاعو بزاف شباب، السومه تاعو 160000. شحال ال prix تاعو؟ 160000. 160000. عندنا كيف كيف، روحي تشوفي لي ال motif هذا. عندنا bon المغربية، bon عندنا المروكيه هذه، عندنا الان deux modèles. عندنا الموديل هذايا ليه les couleurs تاعو كامل كاينين déjà، هذا غلط هو هو. عندنا الموديل هذايا دار السومه تاعو دار 100000، 100 هكذا. عندنا ال motif هذايا يتبدل غير في القماش برك، les couleurs تاعو كامل كاينين، السومه تاعو شحال دار هذايا؟ 70000. عندنا deux motifs وبين زوج راهي كاينه منهم quantité، بين زوج كي تاع 100000 كي تاع 70000، كي تجي للحانوت وانت خيري واش عجبك. عندنا الموديل هذايا جديد 60000. شحال ال prix تاعو؟ 60000. les couleurs تاعو بزاف شابين، كاينه اللي تجي هكذا تجي à fleurs فيها بزاف الوان شابين، وكاينه تجي هذه تاع قلوبه. bon هو نفس الموديل فهمتي، السومه تاعو 60000. عندنا الموديل هذايا جديد ما خدمناش من الاول، motif جديد انا عجبني، انايا عجبني في ال décolleté بزاف شابه، السومه تاعو 60000. فيه بزاف les motifs. عندنا هذه الورده، عندنا هذه شوف 60000، 60000. القماش تاعو بزاف حلو، المروكيه les couleurs تاعها راهم كاينين كيف كيف، عاود دخلت السومه تاعها 60000. عندنا الموديل هذا قوة، هذا ضربه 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 ضربه، les couleurs كاع تجي في ال blanc، السومه تاعها 60000 كيف كيف. زيدي لي هذه محبوبه الجماهير، محبوبه الجماهير عندنا فيها les motifs و les couleurs bien sûr كامل كاينين. ليك هذه 200 شابه، هذه ثاني تحطها حبه هكذا صح، فيها بزاف les motifs، السومه تاعها 60000، 60 مليون. هذا motif بزاف شباب. عندنا عندنا جوانا هذيك جبناها كيف كيف، درت لنا فوضى في الحانوت، السومه تاعها 60000. les motifs في الان راهم كاينين، زدتو فتحتو منها كانوا كاينين بزاف، راهم كاينين فيها بزاف les motifs، ما نقدروش نفتحوهم كاع، كل motif يجيب les couleurs مختلفين. bon عندنا هذاك les motifs، عندنا هذا شوف les couleurs تاعو كيف فيها بزاف les motifs، السومه تاعها 60000. مرحبا وسهلا بكم، bien sûr متوفرة في زوج احوالات. عندنا الورده هذه طويلة اللي سقساونا عليها بزاف، les couleurs تاعها كامل عاودوا توفروا bien sûr في زوج محلات. ال noir راهي كاينه، تشوفوا ال noir تاعها خارجه بالمور زلزال، السومه تاعها 150,000. شحال في تاعها؟ 150,000. 150,000. ارواحي لله. voilà عندنا هذا الموديل ضربه ضربه ضربه، تشوفي في اللبسه تاعو. دوك نلحقوا اللي رانا دايرينه في المانكا، في بزاف les motifs. 120,000، 120,000. شحال prix يا مدام؟ 120,000. les motifs كامل كاينين في ال clair، كاين في ال foncé، كل وحده واش تحب les couleurs. ليك 120,000، 120,000. محشوقة الجماهير كيف كيف عندي تولي. عندنا هذا motif جديد هبال، جاي deux poches، قماش تاعو اندونيسيا ما يشربش في les grandes tailles، السومه تاعها دارت 180,000، 180,000. عندنا décolleté هذه تاع بحر تاع كلش، بسم الله ما شاء الله، motif بزاف شباب، لباسه جاية ب les tailles، السومه تاعها 140. les couleurs تجي فيها 3 couleurs. voilà عندنا الموديل هذايا كما تشوفي جاي يتقفل يتقفل لهنايا ب les cordons، motif شباب بالقفله، les couleurs تاعو كامل كاينين، السومه تاعو 120,000. شحال ال prix تاعو؟ 120,000. 120,000. شوفي زيدي لي، شوفي هذه تاع العجايز، روحي تشوفي قابليني من روحي شوفي هذه جا هذا قريب ما نسيتها. شتي عندنا الموديل هذا ثاني شباب تاع les jeunes filles في القصيرة 120,000، 120,000. عندنا الموديل هذا 100,000، 100,000. شحال ال prix تاعو؟ 100,000. عندنا الموديل هذا تاع جايز ليك ليك، نبداو بهذا. كل موديل فيه les couleurs تاعو، جاي بالقفله جاي باليدين، قماش تاعو بارد 130,000. عندنا هذا ال motif كيف كيف، كاين هذايا وكاين هذا في ال demi-manches. نروح نشوف زيد les pantalons. عندنا الموديل هذايا في الورده، هذا جاي بونطالون قماش تاعو بزاف شباب، les couleurs تاعو روح تشوف les couleurs تاعو كامل راهم disponibles. السومه تاعو هذا دار 150,000. عندنا في القصير هذايا 100,000، 100,000. وعندنا الموديل هذايا voilà 100,000، 100,000 كيف كيف، فهمتيه؟ les couleurs تاعو هبال، couleur ينسيك في couleur، مخلط les motifs. عندنا ال body تاعو الفوقاني مازال ما تخرجش. عندنا عاودي حكمي لي هذه اللي تشوفي من هنايا 150,000، 150 بيع، السومه تاع البيع 150. voilà 170,000. عندنا الموديل هذايا ليك شحال شباب 120,000، 120,000. عندنا هذه 170,000، زيد لك هذه 120,000، زيد لك هذه 150,000، زيد لك هذه لا لا هذيك 160، 160. وعندنا هذه 140,000. مرحبا وسهلا بكم 58 ولاية خياتي، الله يرضى عليكم. بارطاجوا لنا الفيديو هذا le maximum، لانه فيديو تاع عندنا دوكا ملابس عارفه فيديو تاع دراري دوك نطلعوه، لازم هذا يتبارطاج le maximum باش نقدر نطلع الفيديو ال deuxième. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم وشكرا.